السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة أطباق مريم. رانا رجعنا لكم اليوم بوصفة رائعة جدا وعاملة حالة هذه اليامات، ورانا retard déjà كي عملناها، وهي كيكة دبي أو ما تسمى أيضا كيكة الهبة. هذه الوصفة بسيطة، راح نعملها لكم بطريقة بسيطة وسهلة، تجيكم خفيفة بزاف، يعني حتى تقدر تعمل بها مشروع ويكون مربح 200%. ان شاء الله جربوا الوصفة تاعنا تاع اليوم وتنجحوا فيها. كان عجبكم فيديو تاعنا تاع اليوم، ما تنساوش ديرونا j'aime على فيديو وتبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في قناة اطباق مريم. اولا نبداو الكيكه تاعنا، راح نحطوا كاس ماء، كاس زيت، ونحطوهم فوق النار حتى يوصلوا درجه الغليان. والماء مع الزيت راح يخليو الكيكه تاعنا تجينا خفيفة وطريه بزاف، تقول عليها مشربه. نحطوها فوق النار ونروحو نكملو الكيكه تاعنا. عندنا 4 بيضات، عندنا كاس سكر، وعندنا شوية فاني. نضربو كلش بالخلاط. عندنا نص كاس كاكاو، 2 كيسان فرينه، عندنا 1 levure، ونخلطو كلش بال batteur. الخليط تاعنا راهو ثقيل، درك نزيدولو الماء والزيت اللي غليناهم. شوفوا كيف ما درجة الغليان، راهو غليان. درك نكملو نخلطو. ونزيدو نكملو بملعقة تاع خل. هاو ال moule اللي راح نخدم فيه، انا خدمت ب moule الواحد تاعو، ال moule تاعنا راهو 40 على 30. نحط ال four تاعنا على 180 درجه، نحطوا الكيكه تاعنا لمدة حتى تنشف، نجربوه بالسكينة نلقاها نشفت نحيوها، نحطوها طيب ونروحو نحضروا الحشو تاعنا. الكيكه تاعنا c'est bon راهي وجدت، خرجناها من ال four، شوفوا كيف ما نخليوها تبرد ومن بعد نحيوها من ال moule تاعها. هاو ال moule اللي راح نخدمو بيه، شوفوا كيف ما نقصوا عليه الكيكه تاعنا وباه نجيو كل كيف كيف، نحطو كيما هكا ونبداو نقصوا مع الحافة كيما القاعدة هذه، parce que الحلوة راح تكون من تحت. نحطوها في القاعدة كيما هكا، نكملوا الحبات الكل كيما هكا وبعد نرجعوا لكم. رانا كملنا الحبات الكل، راهي دارت لي 10 حبات حلوة كيما هكا. دركا نبداو نروحو نعملو الحشو تاعنا. هاي la crème pistache تاعنا، راني حطيناها شوية في bain-marie باش تجينا طرية كيما هكا. نزيدو لها الان الكنافه اللي عقدناها على المقله بشوية زبدة. خلطوا كيما هكا. نبقاو نزيدو بشوية. هاو الخليط تاعنا واجد. نحشيوها بكريمه ال pistache مخلطه مع الكنافه، ومن الفوق رانا ندوبو chocolat tartiné في bain-marie ونحطوها من الفوق. نبداو نحشيو في الكنافه تاعنا فوق الكاطو. كيما هكا. كيما هكا لازم نحسو بالتقرميش تاع الكنافه. بعد ما حطينا كريمة ال pistache دركا خليناها بردو باردين، نزيدو نحطو لها شوكولا كيما هكا. ذوبنا chocolat tartiné كيما هكا، ذوبناها في bain-marie، حطينا لها مغرف زيت باه تعطينا هذيك اللمعة كيما هكا. C'est bon، رانا كملنا الحبة تاعنا تاع الكيك دبي. شوفوا كيف ما جاو، رانا حطينا لهم شوية pistache من الفوق، كاين يحط لهم chocolat blanc يزين بها، كل واحد كيف ما يحب. هاي الحبة الله كي تحطوها خلوها تبرد تجيكم خير وخير. شوفوا كيف ما نجربوا نقصوا حبه، شوفوا كيما الشوكولا روعه دايبه. شوفوا pistache في النص، نجربوا نذوقها. شوفوا كيف ما وصفة بنينة بزاف. الله، شوفوا كيف ما جات، يعني وصفة بنينة، جربوها وما تندموش، بمكونات بسيطة، طريقة سهلة. يعني الحبة كيما هادي راهي تشبع، يعني كل واحد يقدر ياكل الحبة تاعو كاملة. ان شاء الله تجربوا الوصفة تاعنا تاع اليوم وتنجحوا فيها. وكان عجبكم الفيديو تاعنا تاع اليوم ما تنساوش ديرونا j'aime على فيديو وتبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في قناة اطباق مريم ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.